ايش عنده هو؟ يعني جاي؟ يهدد بيه. يجي على مود يشوف بناته، يخابر زين. ما يصير انتم مطلقه، انتم شو لا تحللون ولا تحرمون. كانت غير مرته مطلقه، شلون يجيش البيت؟ ماكو مكان ثاني يروح يشوف الجهال؟ ترى تقول القران قاعد يسوي المصايب. ذاك اليوم هم خابرتني وحده انا تقول ما لي اشوف. مطلقه ويجيني إيه. للبيت. اي صحيح، يجي للبيت، يدخل للديوانيه ساعة ساعتين ويا البنات ويطلع. انا ما علي، هم يطببوه، انا اصعد فوق. مرة محرمه، البيت البي مرة محرمة علي. ولكم اني لا فقيهه ولا احكي بالدين ولا اعرف عمي بالدين، كل شيء ما اعرف، بس اكو عقل هنا بالراس وشيء احنا تعلمناه، اصول اصول اصول. انت محرمة عليه، طلقك، انتهيتي منه. انت المكان اللي انت بيه ما يصير يطب له، ما يصير يطب له نهائيا. ما يصير يجي للبيت وانت تطلقه، يمه حرام. جهالة ما جهالة، ياخذ اولاده يجيهم بالسيارة وهم زلم ونسوان كبار. منو يمي تتوقعون؟ يعني جاني اليوم يزورني، جاب لي هذا الورد، ترى تاتا. الحمد لله على السلامة دكتور. الله يسلمك. ما تشوفين العافية الله والخير. يعزك، تسلم لي، تسلم لي. هاي قليل والله، قليل بحقك. يا سند، يا ضلع. بدون وجهك المفروض فرشتك القاع ورد. يا مصطفى، يا فرشتك القاع ورد. يا مصطفى.